صرات هاد البلباله. شوف اختي، مع احترامي للشعب الجزائري، انا والله ما كنت بغيت نحطكم في هذا الموقف، ولكن مادام بزاف تاع الجزائريين داخلين تيسولوا على المشاركة ديالهم اللي انسحبات ولا الوفد الجزائري اللي انسحب، انا نحط لك مقالات وانت تفهمي. ها انت يا اختي، اول تعليق رسمي من الجهة المنظمة حول انسحاب المشاركة الجزائرية بتركيا. ها انت يا اختي على عينك، اول تعليق رسمي من الجهة المنظمة حول انسحاب المشاركة الجزائرية بتركيا. المتسابقه ديالكم سميتها معروفة بزاف وسميتها كتبدا بحرف النون، وباش نزيد نوضح لك، هي نفسها اللي كانت شاريه داك القفطان جوهره من عند شي مصممه مغربية وتدور به محزماه في تركيا وتتقول لهم حكا راه هذا ديال الجزائر. كنتفاجئوا في اليوم اللي غنحطوا التصويت ان ممثلة الجزائر بغات تدوز بالقفطان المغربي على انه حتى هما عندهم قفطان جزائري، وكان الرفض طبعا لانه القفطان مغربي وتم الانسحاب ديالهم. حنا هدفنا هو القفطان المغربي العالمي. اختي، ما كنتش بغيت نحطكم في هذا الموقف وكنت ساكته، ولكن المتسابقه ديالكم والوفد ديالكم انسحب حيت ما بغاش يلبس الكراكو الجزائري، باغي يلبس القفطان المغربي على انه جزائري. شي مسابقة تاع احسن instagrammeur داير هذيك، غير روحوا فوطيو عليا. Non، قال لك كاينه وحده من الجيران خرجت قالت لهم نميره كانت مشتركة معايا في مسابقة تاع قفطان في تركيا وانسحبت. انا هذه ما سمعتش بها وما شفتهاش ابدا. ابعثوا لي الفيديو الله يرحمكم، اللي بعثتوا لي ال message وقلتوا لي خلوني نشوف باش نعرف وين نصرف لها، باش نتاكد بلي هضرت معايا، باش نصرف لها اليوم bien comme il faut. Non، déjà جات في وقتها. بعثوا لي هذا وين كاينه واحد tiktokeuse هكا من عند الجيران هي تهضر عليا، قالت لهم كاين وفد جزائري انسحب، وهذا الوفد انا وحدي وفد اسمها يبدا بالنون، وكانت حتشارك في مسابقة تاع القفطان، وهي نفسها اللي جات بالقفطان للمروك للترك. قولي والله وين نعرفك انا؟ وقتاش سمعت بهذه المسابقة؟ واصلا كي تكون حاجة نمثل فيها بلادي avec plaisir، ونجي ونقول لكم القفطان جزائري والكسكس جزائري والزليج جزائري والراي جزائري. Ça va شوية؟ Ça va و ça va؟ انتي جاية تكذبي على بلاد complet، بلادك complet خارجه contre عليك. رحتي شريتي لقب بالدراهم، جيتي قلتي لهم انا احسن tiktokeuse، مقلبين عليك الدنيا على المسابقة اللي رحتي شريتيها نايضه باش زعما تراضي الشعب. جاية تهضري عليا parce que عباك بلي راهم هايجين عليا من هيك الصحافة تاعكم. هيا هيا، طب كذابه الكذابه، يلي شريتي اللقب، يلي كذبتي عليهم وداروا عليك وهاجوا عليك في بلادك وقلتي نهله ما مش راضيين عليها هاد la période. اللي يهضر على نهله en ce moment عند الجيران يدير ال buzz، الصحافة كاع تهدر. Donc allez، خليني ندير شو كذابه. D'accord، انا ما سمعتش بهذه المسابقة وما شاركتش، ولو كان اعطيني، هاتي لي الدليل. يلا عندك دليل؟ اعطيني الدليل، اعطيني conversation، اعطيني هضره، اعطيني ايميل، اعطيني اي حاجه، conversation تاع واتساب، اجبدي لي باش هدي تضربيني بها في الطابله. وكي تكون كاينه نشارك انايا، نجي ونقعد على قلوبكم ونقول لكم القفطان جزائري والجبه القبائليه جزائرية والزطف جزائري والملحفه الجزائريه، وعندنا بزاف. حنا عندنا قارة، حنا ما عندناش بوليد، عندنا قاره، بلدنا قاره. D'accord، هيا طبقي طبقي كذابه جواريني. وجهك مطلص، وجهك ما يعرقش. حبيتي تبيضي الصورة تاعك بزاف parce que كاع البلاد هايجه عليك، مع احتراماتي للشعب تاعكم ومع احتراماتي لبلدكم، ولكن انا خط احمر وبلدي خط احمر، وتبقى بلدي على راسي، وندافع على بلدي وعلى تراثنا الى اخر يوم من عمري، من الاخر. يعني هذا ما كان، ما جيتش قلت لكم فيكم وفيكم وفيكم، ولكن جاوبت هاد الحيوانه اللي راهي قال انا ما نعرفكش اصلا، jamais ما سمعت بكم. ماشي les abonnés قعدوا يبحثوا يبحثوا يبحثوا، jamais ما شفتك، jamais ما سمعت بك، وما يشرفنيش اصلا اني نتعامل معك. لا علاش خلاصوا عليا انا البلايص؟ احنا رانا جزائر، جزائر، فخامة الاسم تكفي، الجزائر بالالف واللام التعريفية.